السلام عليكم. ولينا à chaque fois كاينه حاجة مهمة ونحسوا باللي لازم ندخلوا، on est obligé باش نقولوها. ما نجموش هنا راه تحرق هنايا في القرجومه تبغي تطرطق. تبع معايا، كاينه واحد l'équipe يسموها l'Algérie، يسموها l'Algérie، l'équipe nationale راها في ال coupe du monde، هيا راها تكاليفا، هيا لعبنا trois matchs منا كسموه كاليفينا premier tour، ودخلنا في كيسموهم هذاك ال 16e de finale ربحنا، ال 8e de finale ربحنا، ال quart de finale ربحنا، ال demi-finale ربحنا. وين رانا؟ رانا في la finale. شي صرالنا؟ بدينا في la finale يدابزوا لنا زوج جواره في وسط الماتش. صايرة باقي لنا، رانا بدينا في الماتش تاع la finale يدابزوا زوج جواره. هيا دروك تسعة تاع اللاعبين كاع راهم شادين ريسانهم يديروا كيما هكا. هاو توصلنا la finale، هاو توصلنا la finale، جاتكم وقت الدبزه يا اسلامي يا علماني. هنعل الشيطان، من وين رانا جايبينها بهذا الحراك؟ هاو دروك نديروا ال politique تاع انت يا ارهابي، انت استئصالي، نعلو الشيطان. هدي وروح خرج، نلعبوا بتسعة وما نلعبوش بدبزه في وسطنا، غادي تخسرنا كاع la finale، يضحك علينا العدو. هاو ودي باش وصلنا للتوفيق ومديان وفرنسا direct موراهم. هاو من وصلنا la finale نلعبوا مع اسلامي علماني دروك في هذا التوقيت هذا. هاو شوية la raison الا اللي راه يتهم بي انت يا عندك الشعار تاع مخابرات ارهابية تسقط المافيا العسكرية. شكون اللي ديرونجا هذا؟ تاع شكون اللي ديرونجاه؟ يديرونجاه العلماني الاستئصالي اللي قال باللي هادو رشاد هادو FIS، يبغوا هاد التيكات هادو. ايوا رشاد FIS terroriste، رشاد FIS terroriste، يعني هذا الشعار راه يغسل في الارهابيين بالقضية نتاع التسعينات. وش يقولوا؟ يقولوا باللي هذه راه تصفية، باغي تصفوا رواحكم، عندكم حسابات قديمة باغي تصفوها. وفي الحقيقة الناس اللي تقول هذه الهضرة هما راهم يصفوا الحسابات، parce que عندهم حقد ضد ال FIS وضد رشاد. علاه؟ يقول لك باللي انتوما هما اللي راهم يصفوا من يتهموا بهذه التهمة. arrêtons هادو شوية، arrêtons. كاين في الحقيقة من لازم يكون انسان منصف، من يخرج علي بالحاج ويقول اخواننا العلمانيون كانوا في حصة واحدة مع محسن بن عباس ويهدر. كاين ناس فهموا القضية. هذا بعبع، هذه يسموها الفزاعه، l'épouvantail اللي يحطوه في وسط الفلاحة يخوف الغراب. ياك دائما كان كاين فزاعه دائما. ها شوف la cassette مرة كاع هكا راكم معمين كاع هكا. ما تخسروش الحراك هذا. arrêtez de faire de la politique، ماشي وقتها. on n'a pas، ما عندناش، مازال ما وصلناش حنايا باش نولوا شعب مستقل ونهضروا على ايديولوجية، وانت راك باغيها خلافه وانا راني باغيها ديمقراطية. بصح الاسلامي ليس ايديو. هذا على الشيطان، اجلوها ولا دوهم وروحوا à part. رانا في ماتش مع الاخر. كاين ناس راها تعرق، كاين ناس راها ضيعت حياتها، اللي راحت له خدمتها، اللي حاوزوه، واللي قطعوا له خلصه، واللي سوفره. من بعد تجي تدروك دير في la politique باش يضحك علينا. فهم راه عامياتك الحقد، راه عاميك الحقد اللي عندك. راه ما راكش تشوف فيها باللي الماتش راه ليه العدو. علاش راك جاي عندي انا؟ علاش راك دير لي في التيكات اسلامي وانا ال FIS وانا رشاد وانا يا وانت يا استئصالي وانت ال MDS وانت انا على الشيطان. انا arrêtez de foutre هذا، c'est toute une révolution تاع un peuple باغي تضيعوها ما بين ليل ونهار. عندنا مسؤولية، خذوا مسؤوليتكم امام التاريخ. على الشيطان، هذه ثورة. وهود la garde، هود شوية، تنازل، اسمح في حقك. على بالنا tout le monde a souffert في التسعينات، الحزب خدا ولا حقه، واللي قتلوهم ودي راح لهم عائلتهم. ce n'est pas facile. اي بصح ثاني الثورة c'est pas facile ما بين ليلة ونهار. اتحدوا، خلونا نكملوا مع هذا ال groupe التالي، رانا في la finale. صبروا شوية دقيقة ونصفوا الحسابات. يا واللي فيه يده الدم والله ما يسلكها. شكون اللي يسمح؟ وين هادي نعاودو دي الوئام المدني وكوبري وخلطها هكا في الماء العكر ودمر هروب الى الامام وحشيها للناس. ما راناش في وقت بوتفليقه، الشعب هذا فطن وما يحشيها لا اسلامي لا علماني. alors اللي عنده تصفية حسابات يوخرها à part. هذه ثورة تاع الشعب، بركة ما تتلعبوا، بركة ما تخسروا. السلام عليكم.